السلام عليكم خوتي خواتاتي، بمناسبة عيد الفطر المبارك جيت نقدم لكم التهاني الحارة من القلب اللي نقول لكم بها تقبل الله منا ومنكم وغفر الله لنا ولكم. ان شاء الله ينعاد عليكم الصحة ولهنا ان شاء الله لكل الشعب الجزائري والأمة الإسلامية جمعاء. ان شاء الله كل عام وانتم بخير ان شاء الله. كيما كل عام جبت لكم الطابلة تاعي اللي تاع العيد. انا هاد العام ما كثرتش يعني بزاف، كيما راكم تشوفوا راهي متنوعة، الله يبارك. شهيتكم ان شاء الله بالجنة ان شاء الله يا ربي العزيز. كيما راكم تشوفوا، وان شاء الله من بعد ندير لكم بالتفصيل كامل واش درت هنايا، نديرهم لكم بالتفصيل في القناة، يعني كل recette نحطها لكم وحدها. هذه هي، راكم تعرفوا بلي المجتمع الجزائري يعني معروف بالحلويات تاعو. كيما راكم تشوفوا هنايا راني درت المشقوق، يعني بدون تعريف كيما راكم تشوفوا وبدون تعليق. كيما راكم تشوفوا عندنا هنايا المشوك royal اللي يجي جوز ولوز، يعني ما شاء الله. هنايا عندنا les amandines، درت les amandines. هنا عندنا دزيريات ال moule يجوا باللوز، يعني تاني بسم الله ما شاء الله. عندنا هنايا sablé، voilà، هذا déjà درته لكم في ال modèle ovale وهذا في ال modèle carré، درته لكم حصة. هذا عندنا تشارك العريان، ان شاء الله نحطه لكم عن قريب ان شاء الله. وهذاك sablé بال goût تاع القارص، مقروط سلطان المائدة راكم تعرفوا. هذا يا تاني sablé بال caramel و chocolat، هذه هي. واللي ما نستغناوش عليها، يعني اللي لازم تكون، اللي هي الكعكعات ولا تشارك المسكرين. هاد العام ما درتش العرايش. عندنا المقيرات et tout، هادو هما الحلوات، راكو تعرفوا دراري كي يدخلوا et tout كاع يحبوا يدوا الحلوات تاعهم. voilà، هذه هي الطابله اللي درتها تاع العيد. نتمنى ان شاء الله تكون عجبتكم ان شاء الله. وكما قلت لكم ان شاء الله كل عام وانتم بخير ان شاء الله يا ربي العزيز. وما بقى نقول لكم السلام عليكم في الحصة القادمة ان شاء الله مع cuisine de chef حليم. السلام عليكم.